اليوم نجرب نلعب ماينكرافت على يدة الموبايل. السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ لو رجعنا لكم فيديو جديد. وشنو طبعا اعذرونا كلش على هاي القطعة يا شباب، لان عندنا دراسة وامتحانات واي شي. طبعا عرفتوا شنو التجربة لهذا الفيديو، نجرب هاي شو اسمها. اوكي يا شباب، اوقف، بخر، اطلع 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 من هنا. اوكي شباب، لا تنسون اللايك والاشتراك. وين وين؟ اوكي طبعا انا ما متعلم له كلش هواي. اسكني اسكني شباب، اسكني. هلو هلو شباب، يشبهني كلش ولا غلطة. اي اوكي، هسه وين نروح؟ وين نروح؟ ندوس على هذا play. شلون ندوس؟ دوسنا. هنا عندنا مجموعة ألعاب يا شباب، ايش نختار؟ والله أنا أختار يمكن هذه. اي هذا عاجبني، يلا. A few moments later. A few minutes later. A few inches later. 12 seconds later. وين رحنا؟ رحنا هنا. شنو هاي؟ يطلع. هم مسكنا هذه. اوكي وين نروح؟ هاي عندنا هنا solo، duo، team مثلا، ما ادري شنو هاي. احنا ايش راح ندخل؟ راح ندخل ها team team team. ايه team team احسن يا شباب، team. Many months later. اوكي بدينا. الو الو شباب، يلا. اوكي، 1 2 3 go. انا راح اروح على هذا الصندوق. عوف لي، عوف لي، شنو عوف لي هذا ال axe، pickaxe، هذا صندوق بعد. طبعا والله انا bot بجمع الموارد يا شباب. اي اعطينا هذا بعد. شنو؟ على كيفك، على مهلك، على هدوء. والله هوني كلش bot بجمع الموارد كلش. ام الحكوم. اي يا شباب، اعطيني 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 بعد هذا حلقوم، ابلع. اوكي بعد شنو؟ اسهم، بعد اسهم، بعد شنو؟ نريد لنا بعد صندوق. ايه يا الله، شنو شناخذ؟ نريد هذا، ما عندنا احسن. بعد شنو يراد لنا؟ بطرون. اوكي ناخذ اسهم همين. يلا حط، يلا حطه هنا باي مكان. اوكي هسه شنو؟ نلبس الدروع يا شباب. اوكي مو هذا، ندخل على الانفنتوري. كامل، انا مكمل. نلبس هذا، لا هنا، ونجيب هذه و انا عايز حذاء الوالي، اين حذاء الوالي؟ اوكي هسه صرنا full شباب. اي شنو؟ انقذ السيف مالنا. اي ومحضرين كل شي. اخرته. اوكي يلا دربالك يا سازو. اوكي هجمنا. خلي شوي ناكل لنا golden apple، خاف يجينا واحد واحنا مو كلش ما متعلمين لهذا، واللي هذا يتحرك سريع. اوكي انا هذا راح اقتله، هذا. تعال. مساء الخير، السلام عليكم. لا حيتحمس اللي ببالكم، ما راح يصير، ما راح يصير. لا لا متت. A few moments later. يا شباب شنو صار؟ الو. ايه اوكي واخر اذا صار من البداية نفس مساعة باقي حتى صناديقي. عوف لي. ايه عافية. ايش يصير؟ اعطينا لحم، سمك، سيف دايموند، خاف يبوقه هذه المعوص. الطيني جولدن ابل، دير بالك تاخذ. ياخ شباب والله اني من البداية ردت ما اختار الفريق، بس قلت على مود يساعدوني لان انا مو كلش. باليد ما اعرف كلش العب بيها. شوف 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 شلون اتحرك. البس بعد شنو، ما عندنا شي. شباب والله يمكن ندخل غير هذا، والله ما ادري، نشوف هاي اخر جولة وندخل بعد جولات. يلا طب السلام عليكم. اعطينا هذا الصروال اللبسي. انت شنو شدك؟ كل ما عندي هنا، كل ما مخلينا يا شباب، كل ما مخلينا. امشي امشي امشي. okay نشوف هذا الصندوق هل بي او لا. okay يلا دوس. الا انا اخوط الخوط. اي هيك نريد هذا بعد شنو، ما محتاجين اي شيء. خلينا نلبس هذا البوت. okay طبعا شباب هي بالبداية هاي، يعني شوي شوي لازم نتعلم. شوي ناكل وهجموا علينا. هي همك بيضات او شنو؟ هاي بدايتها. okay شباب دخلنا عالم فارغ وفاضي وكل ما بي، لان احنا بعد مبتدئين بهاي اليدة يا شباب. قلت على مود نسوي فيديو ونتعلم لها، فقلت نسوي هذا عالم جديد وشوية يعني شوية شوية نتعلم على اليد، وشوية شوية نسوي لكم ألعاب غيرها غير ماينكرافت العزيزة الحبيبة. فوالله صعبة بالكيوب كرافت، صعبة كلش شباب، لأن أنا أول مرة، لا مو أول مرة، مو أول مرة يا شباب، يعني أنا لاعب بيها، بس شنو أنا بطل بس انكسرت. هيك يعني شوية نوضحها لكم. حط ال crafting table. يلا شو تسوين؟ الطينة، لا ما اريد سيف عمي. الزلم هي بال axe، هي الزلم شنو بيمن بال axe، كل شي تسوي بال axe عمي. الزلم بال axe، شوفوا الزلم بال axe. طب ما تدرون الزلم بال شنو؟ الو بقرة ابلع انتي، ابلعي بلع الطينة. خوش لحمتينا. هسه شنو نروح نسوي لنا سرير يا شباب. راح نسوي هاي شو اسمها، هاي مال وي هاز ليدر. يلا okay هاي بدايتها. هم لقينا خروف، بس هاي بدايتها يعني بدايتها مو مثل ذيك، يعني هاي بدايتها خير. هاي هم بدايتها ابلعي ابلعي ابلعي. اي okay بعد هناك ما نروح، ظلمة والله تخوف. هيك نروح. اي يعني ندور هواي وهواي، يعني بلكت نلقانا قرية هيجي هيجي، خل نروح هيجي. كتبت اسمك على الحيطان واسأل كل زوايا البيت، حبك عاند النسيان لك اخ ولك اسبح شمعة واطفيها مثل دمعة لبتيها، تعال شوفتك والهام لك اخ ولك مشيت بشارع الذكرى، مشيت روحي متحسرة، شفت كل شي تسامي، بكيت هواي على الشجرة. okay لقينا كهف يا شباب. هاي بداية الزلم. شنو؟ نجمع لنا شوية ذني كبلستونايات على مود نسوي الأدوات الكبلستونية، وهما نسوي سيف. لا لا نسوي سيف، نرجع على الخنيثة على الأنوثة يا شباب، نرجع. ايش قد عندنا؟ نشوف ايش قد، 7. دا نحتاج بعد، يعني ممكن ان نسوي بيت بيهن يا شباب، ممكن نسوي بيت بيهن او اغراض، يعني اغراض يعني نحتاج يعني شنو يعني ما اي اغراض. فخلنا نجمع لنا بعد كمية شوية هائلة، نجمع لنا كمية كبيرة جدا على مود نسوي بيها اي شي اللي ببالنا وما نحتاج لأي بلوكة غير ال cobblestone. شباب، مو كأنه هواي كثرت؟ خلنا نسرع الفيديو احسن لكم. Now I'm like shit, I hopped out so quick. Then I raise my blick and I don't miss. I let off two shots, I hit him in this shit. Now Bonte quick. What you finna do? 'Cause this gon' make the news, gotta make your move. Told that bitch get in 'cause she looking confused. I broke the rule, 'cause this bitch a witness. Plus I just popped dude, but she ain't crying. And this hoe is smiling. Plus this bitch look cute, so we slide out. I'm checking my mirrors, made it to the house, told her hop out. He hungry, I not back, no doubt. I know you mad. اليمن انكسر ال axe، ال pickaxe. شنو؟ وين ال crafting table؟ نحطها. اي شباب، نسوي لنا سيف و pickaxe ويحتاج لنا ستيكات. اي، فوق ستيكات. بعد شنو؟ نسوي لنا axe. نسينا نسوي axe. Axe، وين ال axe؟ هيك من ادور يا بش يعني هيك اقل هنا ما تلمس دوم. اي إيه، وين ال axe؟ وين؟ الو، هنا. وين نحطه بدال هذا ال axe؟ ايه، هذا شنو؟ ناخذ ال crafting table مالتنا ونهجم الغير منطقة. شباب، والله فكرت انه هنا نسوي لنا منطقة حلوة. اي والله، شوي هنا يعني نعيش، يعني هنا نعيش، اي هنا نعيش لنا كم يوم ونروح. اي، ممكن نظل هنا، ممكن يا شباب، من ممكن انه نسوي هاي الحياة هنا دائمية، هنا نسوي كل شي. اذا تردون حلقات جديدة بهذا العالم، راح اسوي لكم اشياء هواي هواي يا شباب، هواي كلش هواي، ويعني ما ننسى اليدة، نقضيها بعالم حلقات كلها بهاي اليدة. وش قد تردونه نوصل هذا الفيديو شباب؟ اذا وصل هذا الفيديو ايش قد؟ 50 like، 50 مو 1000، 50، 50 like. قلت لكم 50، 50 يعني ايش قد؟ 50. اي هو 50، يعني 50 مشترك يتابعنا او يشترك بالقناة ويحط لنا like. طبعا ال like ما ينتهي هيجي بالعكس. اذا وصلنا 50 like راح اسوي لكم شنو؟ تعرفوني بالفيديوهات سويت اني. اي هيك. يلا، واذا ما عرفتوا السؤال عوفوا، اكتبوا لي بالتعليقات اذا عرفتوا السؤال، وراح نبدأ البيت هنا. يلا، واحد، لا مو هنا، هنا. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. يا شباب، كمل البيت الحلو الجميل، يعني ما تعبت لي. ايه، والموارد عنده موجودات، وسوينا السقف من هذا ال cobblestone وهذا خشب. هنا راح نسوي القاعية. اكتبوا لي بالتعليق شنو نسوي الأرضية، شنو من لون، وشنو البلوك اللي راح نسويها للقاع، واكتبوا لي شنو نسوي بهاي المساحة الكبيرة. والله أني عندي هنا سالفة حلوة، هنا راح أسويها بهذا الشط بالحلقة الجاية. أي شباب، لهنا وصلنا نهاية الفيديو. لا تنسوا ال like واشتراك، والاشتراك. يلا، bye bye.